عم بتشوفوني بسبينس رح نحضر طبخاتنا لحلقة اليوم. رح نعمل سلطة الملفوف الأحمر مع الجرجير، ورح نعمل المعكرونة الصدفية بنكهة البيتزا. تعالوا معي نشوف شو رح نحتاج لهاي الطبخة. يعطيك العافية. يسلموا. طبعا هيك مقادير السلطة طبعا تقريبا خلصناها. رح نروح نجيب هلا مقادير المعكرونة بنكهة البيتزا. خلينا نمشي لخط المعكرونة. أنواع عديدة من المعكرونة. رح آخذ المعكرونة الصدفية. المعكرونة الصدفية. وأكيد كمان معجون البندورة. طبعا سبينس مش بس بيقدم لنا مواد طبخ اللي بنطبخ فيها، كل المستلزمات اللي بنحتاجها بالبيت من مواد تنظيف وغيره أكيد بيوفر لنا إياها سبينس. هلا هيك خلصت جولتي بسبينس، رايحة على الكاش. طبعا رح اقول لكم كملوا معي خطوات طبخ هاي الاكلات. شكر كثير كبير لسبينس لانه داعمنا ببرنامج انساتي سيداتي.